بعض المرات واحد كيعيا، فهمت؟ كيعيا حيت la boxe sport صعيب صعيب، وعاد ملي تكون عندك responsabilité، عندك العائله، عندك الاولاد، عندك الخدمه، وكتخرج من الخدمة مهلوك، خصك تريني وما كتشوف شي عندك، فهمتي؟ جايب حياتك كاملة وانت كتريني وباقي ما وصلتيش لهذيك البلاصه، واحد كيعيا و mentalement كتعيا، فهمتي؟ خصك تخرج من الخدمه، خصك تمشي تريني، خصك تخرج الاولاد، responsabilité، فهمت؟ وهذه هي partie صعيبة الحق. باش تطلع ال ring ودابز راه ماشي صعيب. بعض المرات الناس كيتشوفوا من برا التصاور، الفيديو، كيسحب لهم هذاك الشيء ساهل، ترى شي واحد هزك وحطك تما، ما كيتشوفوش هذيك الخدمة اللي كتعمل نتايا مكرفص، كتضرب تماره، كتخرج من الخدمه، كتمشي تريني، عندك واحد العائله، عندك كذا. هذاك الشيء الناس ما كيتشوفوش، كيتشوفوا عاد التصويره ما كيطلعوا لك السمطه ومي كيطلعوا لك يدك، كيسحاب لهم هذاك الشيء كيطيح من السما. موراها كاين الخدمة وكاين ال sacrifice وكاين بزاف ديال الحوايج. ما تقدرش تخرج مع صحابك بزاف د المرات، عندك préparation ديال شهرين، 3 شهور، ما كاين لا صاحبي لا والو، كاين l'entraînement، حيت ما عندكش الوقت، انت خدام، عندك الاولاد، عندك l'entraînement، فين عندك الوقت؟ ماشي سهله، فهمت؟ ماشي سهله. وبعض المرات كيجيو هذاك الفكر، كتقول علاش انا صافي ضربت تماره، صافي. هذه الحاجة اللي كتصنع الفرق ما بين الملاكمين. انت فهمت، هذا هو الفرق. لما كتوصل في هذا الوقت هذه كتقول انايا عندي واحد الحلم ونموت في الطريق، الا كنت نموت في الطريق نوصل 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 ان شاء الله. ان شاء الله.